تمام. نكمل محاضرتنا اللي هو وصلنا إلى موضوع تطرقنا وعرفنا الفرق ما بين التهيئة الفيزيائية الفيزيكال فورماتينج والتهيئة المنطقية اللي هي اللوجيكال فورماتينج، وعرفنا بأنه اللوجيكال فورماتينج اليوزر أو مستخدم الحاسبة عادة هو اللي يقوم أو هو اللي يعمل بها. نجي إلى نقطة مهمة: لماذا يفضل تقسيم القرص الصلب إلى عدة أقسام؟ ليش أنا أحتاج أنه أسوي عدة بارتيشنات موجودة داخل الحاسبة؟ ليش أسوي بارتيشن سي، أسوي بارتيشن دي، إي، إف؟ بالحقيقة أنه استخدام القرص الصلب كقسم واحد، يعني مثلا بارتيشن واحد تيرا، هذا يؤدي على عدم الاستفادة القصوى من مساحة القرص، لأنه بينت لكم أنه إيش قد عندي أنا إمكانية أن أبني فولدرات ضمن الليفل الواحد، فهنا أنا راح يضيع لي كثير من المساحة الخزنية، إضافة إلى مميزات أخرى. واحد، إمكانية تنصيب أكثر من نظام تشغيل، يعني ممكن أنه أنا أنصب نظام تشغيل اثنين، واحد على السي واحد على الدي. اثنين، الاستخدام الأمثل أو الاستفادة من كل المساحة الخزنية مالت القرص. ثلاثة، جعل الملفات أكثر أمنا، أنه أنا إذا في حالة إصابة البارتيشن من البارتيشنات وليكن السي بفيروس معين، وراح يخليني أضطر إلى إجراء عملية فورمات لوجيكال فورماتينج. هاي عملية الفورمات راح تؤدي إلى حذف ومسح ملفات، بينما إذا أنا خال مجموعة من العمل أو مجموعة من الملفات داخل بارتيشن دي، فراح نشاهد أنه هذا البارتيشن ما راح يتضرر والمعلومات راح تبقى عليه، فقط بارتيشن واحد أو جزء من المعلومات راح اضطر إلى فقدانها. النقطة الرابعة اللي هو تقسيم البيانات يجعل أنه إيجاد الملفات أكثر سهولة. أغلبنا يعرف أنه داخل المكتبة أو داخل مكتبته راح لما يعمل مجموعة من المقاطع أو الخانات راح يعملها على أساس هذه كتب تابعة مثلا للتاريخ، هذه كتب تابعة للحاسبات، هذه مجموعة كتب. فنفس الحالة هنا من يقسم الهارد إلى مجموعة من الأقسام الأجزاء فيزيائيا إلى عدة بارتيشنات، راح يصير إيجاد الملفات بشكل سهل. يقول أنا خزنت ملفي بالبارتيشن دي، فراح يروح مباشرة على البارتيشن دي وما راح يدور داخل الواحد تيرا أو داخل البارتيشن الواحد. إضافة إلى نقطة مهمة، إجراء عملية باك اب اللي هو نسخة احتياطية للبارتيشن من يكون جزء أجزاء، تكون أسهل وأضمن للبيانات. نجي على أنواع أقسام القرص الصلب. أنواع أقسام قرص الصلب، وممكن يجيني سؤال: عدد أنواع أقسام القرص الصلب واشرح واحدة منها. عدد أنواع القرص الصلب واشرح واحدة منها. نجي نقول الجواب: توجد 3 أنواع من أقسام القرص الصلب. النوع الأول اللي هو البرايمري والاكستندد واللوجيكال. 3 أنواع أكو، اللي هي الأولي والممتد والمنطقي. نجي على القسم الأول البرايمري هذا شنو هذا النوع من التقسيم اللي عندنا داخل اللوجيكال فورماتينج. يمكن أن يحتوي القسم المنطقي على نظام التشغيل إلى جانب عدد من الملفات، مثلا ملفات البرامج أو ملفاتك أنت اللي تخزنها، برامجك، أو قد يكون أنه الملفات البرمجية، ملفات فيجوال بيزك، ملفات سي بلس بلس، ملفات ماتلاب، ممكن أنه يحتويها هذا البرايمري بارتيشن. قبل تنصيب نظام التشغيل يجب القيام بتهيئة منطقية للقسم الابتدائي، يعني لازم نسوي للبرايمري بارتيشن نسوي له إجراء عملية لوجيكال فورماتينج باستخدام نظام ملفات متوافق مع نظام التشغيل اللي أنت تريد تنصبه داخل حاسبتك. فهناك العديد من الأقسام البرايمري، واحد منها فقط يمكن أن يكون مرئي وفعال في نفس الوقت.
يسموه اكتف بارتيشن، يعني انت اكثر من بارتيشن برايمري ما تقدر تبينها، لكن برايمري واحد يكون مبين عندك داخل الهارد ديسك. هذا القسم من خلاله راح تصير عمليه تشغيل نظام التشغيل. يعني دائما البوت ستراب من راح يدور داخل بارتيشن محدد، مقطع محدد، اللي هو يا بارتيشن من البارتيشنات، البارتيشن اللي نوعه برايمري بارتيشن، ما يدور بعد بالبقيه. فاذا البرايمري بارتيشن دائما هو هذا البارتيشن او القسم اللي راح يضعون فيه نظام التشغيل، دائما يخلون به نظام التشغيل، يكون مخصص لنظام التشغيل. البيانات الموجودة داخل البرايمري بارتيشن يمكن الوصول إليها عن طريق نظام التشغيل الذي تم تنصيبه. وإذا كنت تخطط لتنصيب أكثر من نظام تشغيل واحد، فبهيج حالة ايش راح يصير عندك؟ راح تحتاج إلى إنشاء أكثر من برايمري بارتيشن. وهذا شلون راح تسوي؟ راح تسوي بارتيشن سي تفرمته وتسوي برايمري بارتيشن، وبارتيشن دي راح تفرمته وتسوي برايمري بارتيشن ايضا، على مود تقدر تنصب بارتيشنات اثنين. نجي على النوع الثاني من التقسيم باللوجيكال فورماتنج اللي هو الاكستندد بارتيشن. يتم ابتكار القسم الممتد كطريقة للحصول على حوالي 4 أقسام. ليش سموه ممتد extended؟ لأنه راح أقدر أقسم، إذا اكتفيت بهذا التقسيم أوكي أبقيها كما هي 2 بارتيشن 3 بارتيشن، إذا ما اكتفيت ممكن أضيف بارتيشن آخر من خلال المساحة الخزنية المتوفرة عندي. يمكن تقسيم، والتي طبعا هاي يعني القسم الممتد تقريبا يعتبر كأنه قاعد أقسمها فيزيائيا من خلال إنشاء عدد غير محدود من البارتيشن المنطقي. يعني ممكن أنه يكون عندي سي دي اي اف، وأقدر أسوي بعد بارتيشن آخر جي اتش حسب الإمكانية. فعندي إمكانية يسموه القسم الممتد، عندي إمكانية أن أسوي بارتيشنات حسب السايز وحسب اللي أريده. ممكن أن أسوي 6 بارتيشن داخل الهارد ديسك. النوع الثالث اللي هو القسم المنطقي يسمى اللوجيكال بارتيشن. اللوجيكال بارتيشن هذا القسم دائما اللوجيكال بارتيشن يكون ضمن القسم الممتد، يحتوي على بيانات نظام التشغيل، اللي هو ممكن انه يحتوي على بيانات يعني من جاي على اساس انه انت عندك بارتيشن هو ممتد وتريد تخلي به، ونريد نخلي به نظام تشغيل وليكن ويندوز، لينكس، نظام تشغيل او اس 2 اللي هو خاص بنظام تشغيل الماكنتوش. نجي انواع انظمه الملفات. نظام الملفات نريد نفهم نظام الملفات هو شنو. الفايل سيستم، ودائما راح تلاحظون موجود عندك بكل ويندوز فولدر او ملف اسمه فايل سيستم. فايل سيستم يختلف هذا الفايل سيستم، انواع الانظمه تختلف باختلاف نظام التشغيل، لكن في كل نظام تشغيل موجود نظام ملفات او نظام اداره الملفات. نظام الملفات هو مجموعه من القواعد التي تختص بكل ما يتعلق بتخزين البيانات على مختلف انواع اجهزه الخزن، مثل اذا كان بالقرص الصلب، بالذاكره، بالفلاش ديسك، بالقرص السي دي، بالدي في دي. فانت على سبيل المثال لو تشاهد الفلاش ميموري اللي عندك 100% راح تلقيه نوع نظام الملفات اللي دي هو فات 32. انتم جربوا من تريدون تفرمتون تروح تخلي الفلاش ميموري بالمنطقه المخصص له باليو بي اس، وتحاول تقوم بعمليه الفورمات، رايت كليك
الرايت كليك عليه. من خلال الرايت كليك راح تقول له فورمات، راح تشوف رأسا نوع نظام الملفات راح يطلع موجود فات 32. واذا تريد تخلي الفلاش ميموري يقوم بعمليه بوتينج لنظام التشغيل، فراح تشوف عمليه الفورمات راح تكون مختلفه. أنظمة الملفات الأكثر شيوعاً واللي أنتم دائماً اصطدمتوا بها وشاهدتوها أثناء المرحلة الأولى من كنتوا تريدون تنصبون البرامج مالتكم، ولتكن مثل برامج البرمجة اللي هي C++. قسم من الحاسبات شاهدنا أنه ما قدرت يتنفذ عليها أو ما قدرت عملية التنصيب بشكل صحيح، وعرفنا السبب انه نظام الملفات الخاص بالحاسبه مالته كان مختلف. فاكو نظام ملفات نوع فات 16، واكو فات 32، واكو NTFS، واكو HPSFS، واكو لينكس EXT2، واكو لينكس سواب EXT2. ممكن يجينا سؤال عدد انواع انظمه الملفات، اللي هو هذا الجواب مالته، نيجي هسه راح نتطرق الى موضوع مهم دائما كان يشغل بالنا، اللي هو شنو يا حبذا شنو الفرق ما بين نظام تشغيل فات ونظام تشغيل NTFS. هسه راح بعد هذا المحاضره راح انت المفروض تعرف شنو الفرق ما بين نظام، اجيت باوعت هذا نظام